السلام عليكم حبوباتي الغاليات، ومرحبا بكم جميعا من جديد في قناة نور بي اس. اليوم ان شاء الله غنرحب بالمتتبعات ديالي اللي غاليين على قلبي واللي كيتابعوني ديما وكيخليو لي تعاليق زوينة، وكذلك كنرحب بالناس اللي التحقوا بالقناة. الفيديو ديال اليوم بالنسبة لي انا شوية مؤثر. كنت جلست انا ونفسي وشفت الدنيا كيفاش تبدلات surtout في الوقت ديال كورونا، وقلت غادي نشارككم هاد الايام اللي طرات فينا وعذبتنا ومحنتنا، ونتمنى ان شاء الله يرفع علينا هاد الوباء ونرجعوا للحياة الطبيعية. المهم خليكم معايا. عمرني ما تخيلت انني غادي ندخل لمكان بحال هذا وغادي نتصدم. ما كاينينش الناس، المطاعم مغلوقه، الحوانت مغلوقه، المحلات مسدودة، كلشي مسدود، كاينه غير انا. مرات كتلاقى مع شي واحد وكتسولو كيقول لك با مات، خويا مات، اختي ماتت بسبب كورونا. ومرات كتلقى راسك بوحدك، ما كاين معاك حتى حد، كتبغي صحاب ما كتلقاهمش، كتبغي حباب ما كتلقاهمش، كتكون غير انت وتليفونك ولا مرتي، كلشي كيتهرب منك. هادشي كله دارو كورونا فيروس، كورونا فيروس اللي جا في 2020 صدمنا وصدم العالم، غير العالم كامل، غير اقوى دول من بينهم امريكا، بريطانيا، غيرنا كاملين. الصراحة هادشي كيبكي، هادشي ماشي ضحك. ما نبقاوش نضحكوا على راسنا ونقولوا المرض ما كاينش، حيت فعلا كاين المرض، حيت فقدنا بزاف الناس عزيزين علينا، حيت فارقنا بزاف الناس، حيت مرضوا لينا بزاف الناس. هاد الكلام انا كنقوله من قلبي، والصراحة فعلا تاثرت. توحشنا بلادنا، توحشنا صحابنا. 2020 فرقتنا على حبابنا وصحابنا، فرقتنا على كل غالي عزيز علينا، فرقتنا على العالم، وحدتنا. بغينا نجمعو تاني، بغينا نرجعو كيف كنا. 2020 خلعاني. واحد فينا توحش يصلي في المساجد، ولكن للأسف كلها مغلوقة. كل واحد فينا توحش يدخل المساجد، ولكن للأسف كلها مغلوقة. كل واحد فينا توحش يخرج وليداته الحديقة، ما كينش فين غادي تخرجهم، خاصك تخليهم في الدار، خاصك تحميهم. بغينا حريتنا، بغينا نتجمعوا كاملين، بغينا نتجمعوا كاملين. شارع أكسفورد ستريت من أشهر شوارع بريطانيا، ولا يمكن نقولوا أشهر شارع أو أكبر شارع في لندن. عمرني ما تخيلته غيكون هكا خاوي، عمرني ما تخيلت المحلات ديالو غتكون سادة، غير مزوقة ومسدودة. كلشي هادشي وقع بسبب كورونا فيروس. شارع العرب اللي كيتجمعوا فيه عرب من جميع الجنسيات، اللي كيجي ليه الخليج وديما عامر، القهاوي ديما فاتحين، المطاعم ديما حالين، خاوي ما فيه حتى حد. كورونا فيروس غير العالم.